السلام عليكم حبيباتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيتكم بهذا la vidéo في داري القديمة. هذا هو الجنان تاعي، كما راكم تشوفوا فيه، يعني بسم الله ما شاء الله. ولكن مع الاسف انا راح ننتقل من هذه الدار ونروح لدار واحدة اخرى، لانه صح الجنان تاعها شباب، ولكن هي عبارة عن بيت قصديري، يعني ما قدرتش نزيد نعيش فيه اكثر. راح نشارك معكم فقط مقتطفات، يعني بعد ما نرحل نكمل الرحلة تاعي ونسقم القش تاعي راح نشارك معكم روتينات بإذن الله تعالى إذا قدرني ربي. خلاص أنا في الدار حكمني اكتئاب، مرض، تحكمني كل العصابي، شغل خلاص كرهت منها، ولكن نقول الحمد لله على كل حال. كاين اللي ما صابوهاش. أنا بعد ما نحيت حبيبات فاكهة غسلتهم مليح مليح خير من نروحو نشروها. وانايا في هاد الدار كانت عندي morceau تراب، راح جبت جويجات كما راكم تشوفوا، يعني كنت نجوز معاهم وقتي، استفدت منهم، ياكلوا الماكلة اللي تفضل ياكلوها، يعني ما نرمي والو، الخبز اللي يفضل ياكلوه. ولكن مع الاسف بعتهم، والله غير بكيت عليهم على كل حال. هنايا لايمت القش تاعي. بالنسبة للصالون تاعي كنت دايرة canapé تقدم كما كنت قلت لكم من قبل، ولكن جاتني occasion شريت هاد الفتايات. هاد les fauteuils جابهم لقاهم راجلي ب2 ملايين فقط، جابهم قلت له معليش، يعني اللوح تاعهم solide ما شاء الله كما راكم تشوفوا فيهم. انا فقط هنايا راح نعاود لهم القماش تاعهم فقط باذن الله تعالى الا قدرنا ربي. راح نشارك معكم كل شيء اللي عاودت لهم. عندكم على باش est-ce que نعاود لهم هنا، لان هاد الدار راحت ليها ماشي داري تاع الصح ان شاء الله. ما على باش est-ce que نخليهم هكذا ولا حتى نهار يطولي الدار ان شاء الله ونعاود لهم، parce que على بالكم مع الرحلة كلشي تخسر ما يبقى والو. اصلا هما كي جابوهم لي زادو تنجروا شوية، يعني صورت بسرعة، كنت مزروبه مع القش والتخمال وكامل. هنايا بعد ما لايمت له شوية جا لوسي داه طلع لي القش، يعطيهم الصحة لوسي وصاحبو. والله ما قعد لي والو مع الرحلة، هذه الرحلة الثامنة، يعني كلش دقدق. اما كذوك الكنابيات اللي كنت دايرتهم انا في الصالو، يعني قدم قدم لواحد الدرجة، هنا قلت نديرهم في ال chambre تاع دراري، نهار يفرج ربي ونشيلهم كنابيات. هذه هي الدار الجديدة اللي رحت ليها، ان شاء الله عتبة مربوحه عليا. نتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم وطولي رايكم. يعني بسم الله ما شاء الله علامة فقط، نصبغها ونتاولها شوية تولي هايلة، الله يبارك. انا مع الدخلة تقابلك على يمين chambre، من بعد salle de bain. هنايا كاين زوج شنابر، غادي نديرها chambre تاع دراري ان شاء الله، خصها فقط صبيغه. هذه نديروها chambre تاعنا. للعلم هذا ال sommier ماشي تاعي انا، قشي مازال ما كملتش جبتو. هذا الصالون حاليا حطيت فيه فقط ال tapis، وهذيك الطابله تاعي مسكينه تكسرت، مازال ما درتلهاش من با زجاج. هنا عليها صالون نلقاو كوزينه. وانا الحاجة اللي عجبتني في هذه الدار بسم الله ما شاء الله فيها بزاف les placards، يعني رفتو كلش. انا نحب les placards، ما يخلو حتى حاجة محطوطة في الارض. انا كنت درت فيهم مينات بالنسبة لهم شريتهم جدد، يا ربي عندي واحد 15 يوم اللي شريتهم. رجل تاع الحليب مع الكيسان تاع ال jus. نهار نكمل n'installer ان شاء الله راح نشارك، راح من بعد داك التحدي تاع التقسيم كنت دايراتو، راح نبدا معكم تحدي اخر البيت الخزين ان شاء الله، parce que انا عندي وين نخزن ما شاء الله. وهنا الصالون كنت درت فيه فقط هاد ال tapis، حاجة خفيفة ما حبيتش نخليه فارغ، مازال ما جبتش، مازال ما كملتش جبت قشي. نهار نجيب قشي ونصبغها كما كنت قلت لكم راح ندير معاكم روتينات. هنا اما نطلع الغاشي، نشوف البحر، نشوف الناس، يعني في الدار اللي كنت فيها لتحت ما نشوف حتى حاجة، قريب توحد ما كاش القطوط وما نشوفهمش. شوفهم هذوك الجويجات تاعي كنت دايرتهم نجوز بيهم الوقت. اعطوا لي رايكم، نتمنى ان شاء الله تكون تنال اعجابكم. في الملتقى ان شاء الله.